ده فانوس تويوتا ميكروباص، الباغة بتاعته زي ما انتوا شايفين كده متكسرة خالص، محتاجة واحدة تانية فاحنا هنعملها على ايدينا. الفانوس ده طبعا لأنه بيطلب مننا باستمرار، فعشان كده طبيعته موجودة جاهزة عندنا. بدأنا الوقت نصفي الزوايد ونركب الشاشة ونثبتها ونرش الحافة عشان نرجع الفانوس تاني لأصله. والحمد لله دي كانت النتيجة بفضل الله زي ما انتوا شايفين كده.